المطعم عبد الفتاح. البحث عن الصندوق في انحاء القرية. البحث عن الصندوق في انحاء القرية يا عيال. الهاوس اتوقع. الهاوس. بعد. ابشروبي قصيدة من بدري قصيدة. لا تعال reception تعال. مكتوب لكل شخص صنف واحد فقط. اي باقي اعطني واحد. شوف معادي معاه. مكتوب لكل شخص صنف واحد. اللي ما ياخذ الا صنفين عليه خصم 500. ما عندي الا واحد. انا ما عندي الا واحد. ما اللي ماخذ. تم. لكل شخص صنف واحد. ما يبي. اللي ما معه. كم معك؟ والله حلو. وجبة مجانية بسيطة من اي مطعم. ها. مكالمة هاتفيه على الهواء مباشرة. سلام. صدق ما جابوا لك المرة. هذه 1000 نقطة. يا عيال. والله كم زم ذي؟ من باقي؟ خلنا نشوف. مكالمة ذي. والله مكالمة شو مكتوب؟ مكالمة هاتفيه. هيدا اشوف. هيدا والله والله ما يدرون اني ضايق ولا ضايق واصلت النية. والله اني ضايق من الخلايف في خلايف. الحين بكلم الحين بكلم الحين. ها؟ يا ليل. وش ذا؟ والله هو انا الحين دقيقة 4 وش جاكم؟ وش جاكم؟ انا خذيت 4. ليه؟ لا واحدة لك واحدة. والله لك واحدة بس. لك واحدة. كفو. كل حبة ب 40 نقطة اللي هي سنكرز 2. يا سلام. تاخذ صدى كل ما عطني صدى الحين لمدة يوم. يا منيب عطني صدى. الو. حطها كذا قدام الكاميرا. الو. الو. كبر عمرك. الو الو الو. عطني يا معجب باقي شيء. يا منيب عطني صدى. معي ورقة تاخذ صدى كل ما طلبت لمدة يوم. ايش هذا؟ كل اصبع 100 نقطة. يعني 1000. إيه؟ يا عيال محمد يتكلم. اوه يعني 200. إيه؟ الله يعافيك. احمد ربك اعطيناك. جاني صدى. يا شباب. انا حصلت على 280 نقطة. ما شاء الله. واطلب صدى على كيفي. لا والله ذيك فيها اسم الله. استغفر الله. احمد ربك. اقرب الله. هذه حقتي انا. اصرخ بقوة واركض فرحان ولك 300. يلا. لا زد عاد. يستاهل يستاهل يا عداو. انا عندي 105. خلاص 300 نقطة. اجمع نقاطي. لقطوني لقطوني لقطوني. هذا بابا سحس. اوه ممكن يعني تعطيني ممكن يا الربع بس عشان النقاط يعني هنا بس شوي. عاد معي حلاوة. امسك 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 اصبر امسك. عندي بس خلني ابرر. عندي 300 نقطة، ورقة ثانية فيها 100 نقطة، والثالثة وجبة مجانية بسيطة. ايش رايك يعني 400 نقطة. ابو جابر حلوة. تاخذ حقتي وتقول ما معي شيء. خلاص امسك. ما فيها نقاط كلها. خذ وجبة وجبة وجبة. ما فيها حتى وجبة، في نقاط هذا شيء كويس. ممكن تقول له هذا قصد مصدق. احد يبغى وجبة يا الربع؟ انت ايش طلع لك؟ يا عيال باقي منكم يا عيال باقي للحين. قولوا لا اله الا الله. حق. يا فهد. ها. احد منكم ما اخذ شيء؟ ايه انا. باقي هنا كرت. إيه لا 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 لا. اصبر. أخذته، لا. بعطيك فكرة، بعطيك أنا فكرة. الحين. بعطيك لا، لا. فكرة، بعطيك فكرة. اللي ما اخذ فقط. لا انت اخذت قلت 200 نقطة، شايف كذا زين ولا عليك. اعلنت. لا هذا فاضي ما في شيء، معطيني محمد جابر هذا. طيب بعطيك. تفضل. انا ما معي، لا، انا اجمع نقاط من اليوم، ان كان فيها نقاط عطني اياها. لا لا لا. جواد انا ما جيت الا اخر واحد ترى، وهذه انه معطيني اياها بعد ما فتحوا قالوا انت محتاج نقاط. ابو 10، ابو 10. تعال خلنا. خلني افتح هذه وافرح بها. افتح اول قول لا إله نشوف إلا اللي الله. يحتاجه. ابغى ذا مشخصنها ابغى. طيب قولوا لا اله الا الله. حق. بما ان هذه ما لها احد، ايه بما ان الكرت ذا ما جاء له أنا أحد جابر. ياخذه، انا بخبيه وابيكم تبحثون عنه كلكم، واللي ياخذ يفوز فيه. تم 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 تم. لا احد لا احد لا احد. دقيقة وانت ما زبن هناك في ساحة الابداع. خلاص ساحة الابداع، لا احد يجيني. الكرت ذا اللي بيحصل عليه، لا الكرت ذا في ساحة الابداع، اللي يحصل تبغى عليه 50 نقطة. ياخذ اللي عارف. فيه 50 نقطة زود كبير. على اللي خذاه هو. تمام؟ يلا. لا احد يجي، اللي بيجي والله لا اخصم عليه. عم منيب speaker بالله، عطني speaker. Speaker يا عيال، يا ارجع ارجع يا ولد، ولد معجب معجب معجب، والله لا اخصم عليك، والله لا اخصم عليهم اللي راحوا. انا الحين باقي الكرت الاخير، ابى اخبي الكرت الاخير وابيكم تبحثون عنه كلكم. اللي بيحصله يستاهله، اللي بيجي بيلحقني ترى بينخصم عليه. تمام؟ لا حد يجي، تراني لو اشوف واحد بتفاهم معه. يا عيال ارجعوا، لا تخربون على انفسكم، والله العظيم اني لا يا ولد ارجع انت وياه. لا حد يجي، لان اذا قلت تعالوا تعالوا، لا حد يجي، لا حد يجي يا عيال، لا حد يجي، لا حد يجي، والله كذا تقتلون المتعة. لا حد يجي. يا ولد يا محمد جابر. خله خله خله. بالعكس والله حلاوتها كذا. فهد وقيس ارجع ارجع، لا والله لاجلدك، والله لاجلدك بخصم. قل لا اله الا الله. ارجع. طيب اصبر بهرجك. ارجع. بهرجك. طيب اهرج. محمد جابر ومعجب عالم مع المسجد. انا طالع، ما في احد، ما في احد، ارجعوا ارجعوا يا عيال، ارجعوا ارجعوا بسرعة. حسبي الله ونعم الوكيل. ارجع ارجع لين تسمع الصدى، اذا سمعت تعال. لا تجي، دقيقة دقيقة دقيقة، لا حد يجي، ارجع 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 ارجع. تعال يا فهد ارجع. ايش رايك ازبنها عندك؟ ايش رايك ازبنها هنا عشان ما حد يحصلها؟ تم؟ ازبنها هنا، قل كذا. تم؟ سلام عليك. يا عيال ها تسمعوني؟ تعال تعال، فهد القيس ممنوع، فهد القيس ممنوع، فهد القيس ممنوع، فهد القيس ممنوع، ممنوع، فهد القيس لا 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 لا، فهد القيس ممنوع. تعال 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 يا حرامي، تعال طالع، لا لا تخرب الفقرة، لا تخرب الفقرة، لا تخرب لا تخرب لا تخرب لا تخرب لا تخرب، بس لا تخرب، لا بس لا تخرب الفقرة، لا تخرب الفقرة، جب ما شفتها، لا تخرب الفقرة، انا شايف كنت وانت طالع طلع محمد جابر، جب جب محمد جابر، جب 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 جب، لا تخرب الفقرة يا فهد، لا تخرب. حسبي الله ونعم الوكيل. ارجع ارجعوا يا عيال، ارجعوا. محمد جابر ما رجح ياخذ، الفقرة، محمد جابر ما ياخذ، رجح الفقرة. محمد جابر طالع غشاش، ارجع. ما سويت شيء. تعال ارجعوا بسرعة، تكفون يا عيال، الوقت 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 يا عيال، باقي اخر كرت، ارجعوا يا ولد، ارجع. الله يرجع لي ماني قايم. يلا عزيزي تراك مسؤول عنهم، لا حد يجي. والله النفسي لا حد يجي. بسرعة بسرعة بسرعة. طيب يلا بسرعة. ليا ها باقي مليار. يلا يا عيال بسرعة، ارجع يا ولد. يلا اتحداني اتحداني اخليهم ما يحصلونها، اتحداني بس تعطوني اياها، انا ما راح اخليهم يحصلونها. تم حيك. لا حد يجي، لا حد يجي، لا حد يجي. صبر صبر. صبر، اصبر دقيقة دقيقة دقيقة. لحظة دقيقة، دقيقتين دقيقتين بس. يلا يا عيال يلا. اتحداه اتحداه اللي يحصلها، اتحداه تحدي، اتحدى احد يحصلها. واخر لا افقع وجهك، واخر لا افقع وجهك. اللي يحصلها انا اعطيه 300 نقطة من عندي. اللي يحصلها اعطيه 300 نقطة من عندي. يلا والله انا ما عندك. والله ما معي. ما هي معك، اقسم بالله ما معي. يلا يلا وروني ابداعكم، يلا وروني وروني، يلا يلا. والله اني شفت اغبياء واجد، لكن اغبى منكم ما شفت. وعليك زود، الله يطول عمرك. لان اصلا واضحة واضحة، اثار ال موجودة. ما راح تحصلونها، ما راح تحصلونها، ما راح تحصلونها ابد. بس صدق سؤال بس. يدفع صدقوني لو تجلسون لو تجلسون لين اخر يوم اسمع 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 تحصلونها. يعني دقيقة بس، قرب لنا. طيب اسمع اسمع بسام، اسمع يا اخوي، اسمع. انت حاذفه فوق، انت حاذفه فوق ابو عشق. ها والله اني مزبنه هنا، والله رفيقكم محزمكم، والله اني مزبنه، اقسم بالله اني هنا. الله لا يبارك في عدوكم. دوروا ورقة بس الحالة والبسكوت معها. يا عيال تبيني اوضح لكم؟ ايه اقسم بالله اوضح لكم اكثر. ايه في المسرح، يلا يلا في المسرح، يلا. اتحداهم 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 يحصلونها، اتحداهم يحصلونها، ما راح يحصلونها. شوفوا شوفوا تراك والله لا يجي. لا والله ما اكلت، لا والله ما اكلت. لا كنت داخل بريقي. اخو العيال وين؟ يا ولد بالله علمنا وين حطيتها، علمنا وين حطيتها، تكفى علمنا يا بابا. طالع شيك شيك طالع شيك شيك. يلا وروني، يلا نشوف الناس اللي الذكية، الناس اللي عندها ذكاء. هو عندكم هنا، هو هنا. بسام فوق، هو ترى ما اقدر فوق، فوق ما اقدر. لقيته. دقيقة دقيقة دقيقة، هنا حطه دقيقة، اصبر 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 يلا. صالح صالح صالح، انا اخاف منك، انا اخاف منك، انا اخاف منك. دقيقة براضي، انا اخاف منك. دقيقة شغل يا باضة، تقفى عم باضة. براضي دقيقة باضة شغل. اسمع بيني وبينك، يلا تعال انا عند فوق، شوف فوق. شلون صعب؟ شلون صعب بالغزو؟ خش ورا خش ورا خش ورا. لا لا بطيح بطيح بطيح. اخو العيال خش ورا. يا مسلم انا مسوي تحدي مع نفسي، اذا حصلتوه انا حالف انكم ما تحصلونه، صدقوني صدقوني. يجي يوم 90، يوم 90 ما حد حصله، ما اكلته. اقسم بالله العلي العظيم اني ما اكلته، واقسم بالله العلي العظيم انه في المسرح. يلا طيب اقسم بالله انه قدام الكاميرات. اسمعني فوق هذا اخو العيال صدق. ايه والله انه هنا، ها هنا ولا هنا؟ ما في شيء. الا خذها مني، بسم الله انا اوريك. ابو عشق قدام، هو قدام الكاميرات يا ابو عشق. ما ادري يعني ما هو ورا المسرح؟ تراكم ما انتم ببعيد، بس عاد الكاميرات تجيبه ولا لا؟ ما انتم ببعيد. اوه help help. بس ما انت حاطه هنا داخل. اخر صح. المسرح هو المسرح. اخو العيال. جوال الساعة وجوال اتصال مجاني وطلوع 5 ساعات. اللي علمت. إيه. وين؟ ها؟ وين؟ ماشي. لا تغش لا تغش لا تغش. يعني في النهاية انتصر بسام، يعني انا انتصرت. باقي للحين يا ولد. 1 2 3 4 5 6 7 7 انا انتصرت. انا عارف وين محله. مركب حساسات انت. اسمع اخر تقريب في المسرح ذا ولا من برا؟ عادي يمكن من برا. اخر تقريب. ايوه. اخر تقريب حول معجب. خلاص يلا ابو جابر مالي شغل خلاص، والله العظيم ما عاد قصرت، والله العظيم اني علمتهم خلاص. اذا هم اغبياء انا ايش دخلني انا؟ انا جابر انا هنا. جابر تعال مني، تعال شوف انا في الحفرة هنا. لا مربع. اي بس كيف نجيبه؟ ادري في مربع ذا صح؟ هاي مربع. انا مدلل ذي. ذا ذا عندي عندي. هذا هذا ما في شيء. هذا ركزوا ترى التركيز دايم، التركيز دايم حلو. انا كنت ابحث البحث الله يرفع ضغطك. وين ما ادري. لا يا ولد وين قاعدين يا رجل؟ ما يمدي يزبنا. الا طيحه في هذه. بالله مطيحه في ذمتك. انا ما شغل. لا هنا كيف نجيبها بسام؟ لا ما يمدي. ممكن تعطونا كشاف يا الاعداد؟ ولا جيب وجه عبد المحسن خليه ينور. وين عبد المحسن؟ لا صح؟ لا والله اقسم بالله اني حول عيال. الله يسعد. يا ويل حالي الله لا يوفقك يا ابو عشق. بسام 400 سنة. الفوز لي وانا ابن عاصم. اقرب واحد معجب الحين، اقرب واحد اقرب واحد محمد جابر. اقرب واحد نعم. هو فوق هنا. ها يلا علمتكم، يلا عاد ترى علمتكم يا عيال عاد. بس ايدك ايدي ايدي يدي يا ولد فك يدي يا الدلخ يدي سمسمار يا غبي. سمسمار. الطاولة اللي تحت. قهرني. اي طاولة؟ ما ما في. دقيقة هو ورا هنا. ولد انت كيف طلت توصل هنا؟ المال كاملة. انسان يا ولد. انا ما ادري، انا صراحة ما ادري. يا ابو دقيقة بعد اذنكم، دقيقة وخر ابو جابر، وخر ابو جابر، وخر. لا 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 انا ما ادري. لا خله عندنا. لا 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 وجه الله لا. خله انا لا خله. انا اتحمل ما عليك. اصبر لا لا خلاص وقف. ما تقدر. ان شاء الله ما تقدر يا رجال مقفل. ما في شيء ما في شيء. يا اخي لا تشرب يا اخي، روح دور زي دوروا عنده والله انكم حول. خلاص عندك يا ابو جابر، عندك. ما في يا رجال. 15 رجال ازريتوا تحصلون لكم علبة لكم ساعتين يا عيال. وين قلعتها انت؟ الله ايش ذا الغباء يا عيال؟ ايش ذا الغباء؟ لا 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 انا شفت ما في شيء، ما في شيء، ما في شيء، انا شفت ما في شيء. يا ما في شيء لاني هناك. ايه خلاص على اسمك. اصبر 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 اصبر. ممكن دقيقة خلنا شيء خفيف. وما زال بسام متصدر المشهد وما زال بسام منتصر. لا انا ما علمتم خطا، اقسم بالله اني علمتم صح. لا لا لا. اباضه اباضه ايش تسوي؟ اشكرك اباضه. اشكرك. ايش سوى؟ يلا يا عيال، يلا بعطيكم اخر 5 دقائق، استعجلوا. يلا 5 دقائق يا عيال، يلا 5 دقائق يا عيال، 5 دقائق، 5 دقائق. يا مجنون يضرب راسي ذا، من هو؟ من هنا 5 دقائق. 1 من يضرب راسك؟ انت. 2 ماشي. قول انتظر. 1 قول محمد، قول انتظر. عيال ديدي وخر ايدك. ما في شيء. 1 انتظر. لا ما في شيء. 2 ما في شيء. طيب هنا ولا هنا ولا هنا؟ كيف؟ منا صح؟ منا بين هذا. واضح وينه؟ تكفى يا واضح، هو تحت هنا ولا لا؟ هو هنا. ايه ولا لا؟ لا قول كذا، ايه قول كذا. يقول ايه، يقول ايه في تحت هنا عندك. ما في شيء. أباضح انا ما ابي الحلاوة، أباضح انا ابي الكرت اللي في الحلاوة، يمكن خروج ولا شيء، بروح اسولف مع امي اشوف علومه. ابو عشق تك دقيقة شوي على الكاميرا دقيقة. دقيقة بس. لا ما في كمل، لا ليش؟ لا بدور الحلاوة. ها قرصني شيء في ذمتك. ها؟ شو قرصة؟ جواد معقول انه يضحك علينا، يطقطق علينا، يقول هناك وما ما ابي هناك. هذا شو قرصة؟ وش فيها طيب؟ وش الرقم؟ موس يا بقيط، دبوس. ابو جابر تكفى، وينه ابو جابر؟ والله اني ما ادري. قسم بايات الله يا بسام. والله ان كان في جيبك اني لا ارصك بهذه على راسك. اقسم من والله القسم يا بسام. وخلاص تعبان نفسيا جسديا ماديا معنويا كل شيء. حتى 400 نقطة حقتي ضيعتها. يا عيال انتبهوا انتبهوا. صدق انتبهوا، هذه قرصة. ها؟ هذه قرصة شيء هنا، انتبهوا. دبوس دبوس شفته هنا. هات. وين؟ يا عيال يا عيال، انا سويت تحدي بيني وبين نفسي ما حد محصلها، خلاص تعالوا. تعالوا ارحب. هو حصلها. لا تكفى. ارحب. وينك؟ كيف دخلت انت؟ وينك؟ وين؟ هي منين دخلت؟ بسم الله الرحمن الرحيم. النقاط. العزيز كذا النقاط انعاصم. ايه ابو عاشق ارحب. خليه يعطيني speaker. اعطاك speaker يلا. يا ولد ما لقيت شيء هنيا. يا اباضه والله اني تحت المسرح ما لقيت شيء. اباضه بيدي، خليني اشوف يدي. دخلت عزيز، دخلت مع الفتحة ذيك، انا دخلت. ابو جابر دخلت مع الفتحة. ابو عاشق اسمعني، انا تحت. انا ما عليك، انا خارق القارات، عابر القارات. هو وين؟ حي والله ذا الحجاج، حي والله ذا البناي. لقاها. عزيز ها؟ وين انت فين؟ انا تحت المسرح. هذه الثانية الله يرحمك. هو وين يا ريجي؟ ها؟ ابو عشق يا رجال حلاوتك طاحت. شوفني امانه، لا احد يمسك ايدي يا عيال. اني هنا. خلني اكل. ها هات واحدة. النجده يا بابا، النجده. لا تدوروا. ها دوروا. ابو عاشق والله اني ما اسامحك. هو وينه؟ هنا تحت. بسم الله الرحمن الرحيم، ايش دخل منه؟ اخو فيصل. خير قلبي صدق. حبك للريال، حبه اظهر اظهر. لقيت ولا ما لقيت؟ ياكل هو غاطس الحين ميت. شوف لي واحد مع سنيكرز. زين يلا يا عزيزي، ها بشر يا عيال يا عيال، خلاص يا عيال يا عيال، بعد لين 5 خلاص. هو وينه هو؟ بعدين 5 1 1. حيك. كم؟ يا ولد قطعت ايدينا. يا عبد الرحمن تعال لا تموت يا عبد الرحمن. والله ما حد ياخذها. ما حد والله ما اخذها. والله ما حد ماخذها. بنشوف هل يستحق العناء ولا لا. تعالوا اجمعوا اجمعوا، انا قد ساعدوا قريتها. تعال تعال. ليش ما سويت زي العسيري؟ ربي مدبر نقاط لي. هذا حكمه. قولوا وش الحكمة؟ تعال تعال. قولوا وش الحكمة؟ صل على النبي. قولوا وش الحكمة؟ بعدين انا ممكن تتعب على شيء وما انا بعطيه النقاط، والله انه تعب يستاهل. وش اللي طلع لك؟ اللي طلع لي عطني لا تشوف. شوف الحين. نفكر. خلي افرح بهذا مرة واحدة عشان كذا فكها شوي. خلاص ما عاد ابيها. طيب عطه اقرا عطه اقرا عطه اقرا. ضموا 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 ضموا. شوف التعب هذا كله وش هي؟ تعال اعلمكم. ضموا ضموا ضموا. اسمع قبل تفتح عسيري. ها قبل تفتح عندي لك عرض. اسلم. خذ 400 نقطة وعطني هذه قبل لا تفتحها. والله ما ادري. يرفض هذه 400 نقطة. والله عرض جميل. خذ 400 ريال سعودي. 400 ريال اعطني اياها قبل ما افتح. طيب افتح، ممكن افتح واراجع. كيف خلاص؟ لا خلاص انا والله ابغى افتحها. ها بتشوف. cancel العرض. ضم ضم ضم. تعال يا ابو محمد انا اديرك النقاط مهما كانت. الله يديرك الجنة انت والدك. ما ادري وش هي. شفتها ترى ما ضم ضم. يدي تقطعت يا ضم ضم ضم. ضمينا في الاخير وش؟ double عمرك. تستاهل 40 نقطة. تستاهل. ايش 40 نقطة؟ تعال ما حطيتها. طيب دخلنا. لا والله 40 نقطة. 40 نقطة وين؟ انا تعبنا ذا كله 40 نقطة. 40 نقطة ايش تسوي بيها؟ هذا شوف تيشيرته. هذه تعال. ابو محمد وين عبد الرحمن؟ والله ما حق تعب يا بسام. والله ما حق تعب. ابشر بلعه ابشر بلعه. بيض الله وجهك يا رجال. صلي على النبي يا رجال. حقتي يا بعض. والله المفروض يا شباب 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 بس كلمة بالله. كلمة بس. كلمة يا باضه هنا. والله يا الرجل هذا انه سوى فعالية من الفعالية، يعني سوى من الفعالية فعالية. يعني كيف سوى من يعني كاس عالم سويت فيه بطوله. يعني سوى من الفعالية فعالية يمكن تفوز. انا اشوف انك فزت اليوم بفقره افضل معد فقره. سلام عليك. تستاهل يا عجب. صح انها بس 40 نقطة بس والله انها جميلة واستمتعنا. اسمع يا ابو وش العرض؟ عندي عرض. اسمع يا ابو سلام عليك. الله يصبحك بالخير. اصبر الله يصبحك بالخير اول شيء. السنكرز. تعال يا ابو محمد. اكثر من نقاط. ابو هادي. هادي. هات النقاط اللي معك. الله يجعلني فداك يا اخي يا رب. عندي 200 نقطة هناك طايحة يا ابو جابر. مواصير عوامات كبدك. اعطوني 100 نقطة نفداك. اسمع يا ابو لا اله الا الله. نفداك اضفها في رصيد نفداك. اضفها في رصيدي. في رصيدي نفداك، في رصيدي 100 نقطة. اخ رمح شوي. انقل لي على الكاميرا هذيك، انقل لي على الكاميرا. اخ رمح رح هناك شوي. والله يجعلنا وانت في خير. اللهم امين. خذ راحتك. خذ راحتك. خذ راحتك. في واحد دخل قاطعني. خليني بس اروي ذا عشان ما حد يحاجني. ابد خذ راحتك. مكالمة هاتفية، ورقة الأولى. ورقة الثانية تبديل نقاط 80، تدبيل نقاط 80 فقط. ادبلها يعني بدل 1000 تصير 2000 صح؟ عطى speaker يا عموني والله نستاهل. حلوين. لا ما بدون speaker. هذه وش هي؟ عندي لك عرض. تدبيل نقاط. بكيفك. 80 هنا يا طويل العمر والسلامة. حلوين. 400 نقطة. وهذه طال عمرك وجبة مجانية بسيطة من أي مطعم. حلو. المكالمة الهاتفية إن شاء الله نستخدمها. وهذه يا طويل العمر والسلامة. اسمه دقيقة. خلني بس اخلص هذه يا ابو ضحية. اخلص بس هذه مع الرجال. يا طويل العمر والسلامة 400 نقطة، اما 300 نقطة فقد ركضت وصيحت عنك. يا سلام. خذ. وعندي يا طويل العمر والسلامة عدد حروف اسمك، خذ نقاط double 40 مرة. 40 مرة؟ ايوه، وعندك هنا 70 نقطة. وعندك يا طويل السلامة هنا 50 نقطة و50 نقطة 100 نقطة. وعندنا من عايض الحارثي 200 نقطة. لا تتجاوز من عند معجب. وعند معجب القحطاني معليش يا معجب ابو ومني 50 نقطة. و50 نقطة من وكلها بالعافية عليك. وبطاطسين كلها بالعافية. الله يبيض وجهك. ونقاط. وهذه يا طويل العمر والسلامة مقابل ويش؟ مقابل الورقة الوحدة اللي معاك. هذه يعني ترى هذه كلها يمكن حول 1000 نقطة. يعني شوف انت في الكلام وش الكلام وش دقيقة شوية. اما 300 نقطة تراني قد صحت وركضت عنك. مكالمة مرة ما عاد لا تصيح ولا تركض، قد ركضت. دقيقة. ابي اشوف اوراق. ابد خذ راحتك خذ راحتك. دقيقة. معك نقاط انت زيادة تبغاها تحتاجها. وهذه مني لك. وجبة مجانية. بيض الله من اي وجهك. مطعم. دقيقة، انا بتفاوض مع بعض هناك وأجي. تزيدها. بيض الله وجهك. اباضه تعال خلينا نتفاوض انا وانت. اباضه اسمعني. مكالمة معك. اسالك نتفاوض بالله. انا وانت. الله ما يرحيك، انا والله ما احرز انظر فيك اباضه، لكن مرحبا بك اللهم وسهلا. اسمعني، هنا استخدام جوال لمدة نص ساعة، فيها بث توك توك وفيها لو ميزان. هذه والله ما احرز اعطيه لو يعطيني كنوز الدنيا. سمعتني يا عم اباضه؟ احسبوها كم نقطة وعلموني. أنت سمعت مني يا عمي أبو يا عمي سسف، اسمعني أخلي لا تنقطع. سمعت مني هذه طبخة من بسام ينفذ لك اللي يبي، هذه تاني يبونها ياخذونها بلاش ما عندي مشكلة. ها شفت هذه هنا بعطيهم اياها، انا بعرضها لهم بقول خذوها بالنقاط اللي بيعطوني اياها، ما في شيء بلاش. مكالمة هاتفية مجانية، شفتني أباضة؟ شوفني ولا ما أنت عندي. كلام بطران والله إنك مكالمة هاتفية. أما استخدام نص ساعة والله ما ياخذونها. أنا صح إني أحب النقاط ورجال شغوف وأحب النقاط وأحب الاجتهاد. شوف من الاجتهاد شوف كيف أمري كيف إني موسخ، لكن أهم شيء النقاط، أهم شيء في حياتك إنك تجاهد تكافح لشيء أنت تبغاه. كلمة جوال فيها بث توك توك وتمسي على مشاهد، تصبح على المشاهدين، على الناس اللي يحبونك، على الناس اللي يدعمونك ويستاهلون الدعم. ماني مال النقاط، النقاط ان شاء الله اني باخذها بيمنا. ها يا عيال كم عندكم نقطة؟ يلا عجل، هذه يقول خليني بقى اتفاهم مع بعض. عدد حروف اسمك. بعض علمني هو صح ولا خطأ، هز براسك كذا ولا كذا. يلا بألف عنك يلا. صح اعطيهم ولا ما اعطيهم؟ اعطيهم ولا ما اعطيهم؟ تكلم هز، انا انظر هناك، علمني. ما اعطيهم على خشمي والله انه تم، والله ما ياخذونها بنص ساعة، 5 مليون نص ساعة والله ما ياخذونها، والله شاهد علي انهم ما ياخذونها. ليه متى اتعب انا واطرد واخذ الاسيرات واخذ الامور وتصعد مع الرقيق دائما وياخذ مني ما على كيف. خل عني بياخذها بيغرني بالنقاط، يحسب اني ها وانت يا ولد عدلوني يا ولد، في عروضات اكثر. اباضه في اعطاني عرض اكثر من عرضكم بسرعة. 57 ها 300 وكم؟ 55 ورقة واحدة 355 عليه خصم 500 نقطة. 500 هاكم تقلبوه. اهم شيء الخصم لا. لا امزح يا ولد. ها حق. توكلنا بالله يا بعض، توكلنا بالله. كم كلها؟ معنا يا طويل العمر. معنا طال عمرك بس 800. ابى افوض مع وجهي. معنا طال عمرك 800 مع وجبة بسيطة 800 نقطة. من اي مطعم؟ 800 نقطة وغير النقاط هذه وجبة مجانية. ايوه مجانية، كلها مقابل تلفون نص ساعة لاخونا عايض. شوف انا بقول لك، انا بعطيك. انت قد استخدمت يا اخي. اسمعني. حتى غيرك. مكالمة هاتفية مجانا. هذه عندي. اسمعني خليني بتكلم. ولا اله الا الله. الولد اللي عندي يا ولد انت وياه. لا اسلم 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 ترجع اسلم اسلم. مكالمة هاتفية مجانية وطبخة من بسام عشق وينفذ اللي يبي. كلك ساعد. اما في ذي افتم كان فوضتوني عليها. اما من نص ساعة اسمعني، هذه والله إن كان الله اراد وكان الله كتب ان افك فيها بث كلنا. عايضه حاجة يستاهل والله عايض حارث، لكن عايض حارث انت جاتك حصانه مرتين، انا اخوك الضعيف ما قد جاتي حصانه. ايش دخل حصانه فيها؟ هذه حصانه انا بدعوك وجبة يا ولد. والله ما تذوق. اسمع شوف، قول اخوك يمكن برايم يعني تنفع بعدين، يعني فكر انت قد فتحت. والله يا ابو فك مايك طيب عشان خلاص. يا رب ما تمسك، يا رب ذاك اليوم ما تمسك الشبكة يا رب، يا رب. لا يا ابو محمد والله يا ابو علي انك لو تطلبني دم جوفي اعطيك اياه وانت خاف. قولوا امين، قولوا امين، هذه قولوا ما امين، اقدر يا ابو علي. قولوا امين كلكم. امين. انه ما يطلع شبكة عندي بيوافق يوم اللي يمسك تلوفي نص ساعة ما في نت. بيوافق ابو محمد. شوف بيوافق، قول لي قول لي يعني قول لي يا ربي تعال. لا تعال اني ما سويت شيء يا رب. قول لي قول لي قول لي ليه؟ ليه؟ هذا جاته وان جاتك وبسام جاتهم، يعني مشي يا اخي، مشي خوياك يا اخي. شوف الناس تقول والمثل يقول مبدي على روحه في النار. فانا النقاط تهمني والله انها اكثر من شيء، كل شيء عندي اكثر من البرنامج ذاك اللي ابوه. اخسر البرنامج ما اخسر النقاط. لكن انا ما اقدر. يمكن تزود الوقت يخصمون زي الرجال هذا 6000. اي والله فيها خصم في ذمة فيها. دقيقة كم نقطة عندكم؟ عندنا 800 مع وجبة. مع بطاطسين مع حمضيات. من اسمه تفاوض هذا وش عندنا؟ ازعجنا. ابو علي مع محبتي. اعزاز، اصبر مع محبتي. تكلم فوضى، تكلم مع فوضى، محبتي تكلم. للنقاط. ما عليك منه. ولكن والله اني احبك يا ابو علي. انا جاني 150 نقطة هناك اضمها معك. اول شيء عطني كم صدى. كل هذا هي؟ 950. 950 900 1000. عطني صدى، عطني صدى، عطني صدى، خلاص تكلم. عطني صدى. ما معي حد ورقة، نية. معي ورقة من حقي اني اطلب. ما حد نية، ادنى كل هذا تصدى. تاخذ صدى كل يوم. 950. زاد عليها يا 150 ولد حقك. يا باضه يا منوبي صدى. عنده ورقة صدى متى ما يبغى. منوبي. 950 ووجبه يا ولد. منوبي عصير بطاطا. منوبي صدى. ايه عجل. زاد عليها 40 نقطة من عندك. رفقه مطالب ما عندي، ما عندي. ادفع زر يجي ولا جنة. 1040. يا بقيط. ولد. 1000 صدى وتشاوره. 1000 نقطة خلها تجلس. ولد 1040. انا بعطيك 1000 ريال. 1000 ريال. 1000 ريال. يا ولد اسمعوني انت وياه. ولد كلام على حقائق، اسمعني انت وياه. الله يصلح الرجال. 1000 ريال. اسمعوني كلام على حقائق، اسمعوني. خلوا هي ما هي مزاوده. انا والله اني اقدركم واغليكم. ماني اول من طلبك في ذمتك. والله انت ابو علي. من حقي، من حقي يا طالب، خلاص من حقي يلا يا طالب. يلا يلا. معي صدى، معي صدى، اسمعوني. معي صدى. خذوا نقاطكم شينا. اسمعوني. الله يستر عليك، الله يستر عليك. انا بعلم الناس. اقول لهم والله انك تستاهل يا ابو علي، وتستاهل يا ابو ضحية، وتستاهل يا ابو جابر، وتستاهل يا ابو راضي، وتستاهل يا ابو سعود، وتستاهل يا ابو صالح، لكن والله واللي رفعها 7 ونزلها 7 انكم ما تاخذون. طيب. امين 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 امين. الله نقسم النقاط. يا رب يا كريم. بما ان السالفة كذا. قول امين. امين. قول امين. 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 الله يجعل لنا شبكة ما تمسك في القرية. الله يجعل الشبكة ما تمسك في القرية. اباضه عندي مكالمة هاتفيه. الله يجعل ابراجنا تطفي. وين؟ تكلم. تعال هادي هادي. جاء 9 6 5. نرجع تعال تعال. سجل رقمك. وجودي. سجل رقمك. تعال تعال ابغاك. دقيقة. ابغاك في كلمة. 9 9. يا مسلم. لا تحرى وش تجيب، كان جاتك سالمه. حب يدك وخشها. ها اسمعوني، حب يدك وخشها وانت دقيقة يا رياجيل. انا توني دريت لو انه طلبني فيها والله انا اعطيه اياها، لكن سد الله وجهك. امسك هذه النقاط خذها حلال الزلال ما دور. بيض الله وجهك. لا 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 والله انه قهرني اكثر. بيض الله وجهك ولد، فك رزق من الله رزقني. قهرني زيادة. يا ولد وقف. هذا النقاط وقف تكفى يا ولد. شوف اعطوني النقاط. ايوه يا بابا لا تعطيه وجه، لا تعطيه وجه، اثقل عليه، خليك ثقيل، لا تعطيه وجه. اباضه اعطني صدى. خليك ثقيل يا بابا، خليك ثقيل، حتى لا تعطيني وجه. اباضه اعطني صدى يا طيبك طيبة. وقف وقف دقيقة، ها دقيقة، الرجال اعطانيها قال والله. اسمع يا ولد، اسمع، اعطانيها انا ما ادري. لا ترد النقاط الريجي. نقاطي 300 400 اعطني اياها هذا الحين. دقيقة، اخذت منك شيء؟ ايوه اخذت من هذا علي انا. ابو علي انت اعطيتني، لا ترجع في عطاك. ما يلزمون فيهم. تعال تعال عبد الرحمن، عبد الرحمن، عبد الرحمن، تعال عبد الرحمن يا حبيب قلبي. محمد جابر، محمد جابر، تعال تعال الليل تعال. حق لا خلاص ابشر، قول لا لا ما ابي شيء وين بالقوة. القوة لا القوة. لا لا يا ابو علي، ولد يا ولد، لا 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 ولا عندي ابو علي انا مالي دخل يا ولد، لا يدي يدي يا رجال، يا يدي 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 يا عيال، يدي هذه كلها الاوراق. هذه هذه يدي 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 الريده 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 الريده. ايش قاعد يا ابو صالح؟ ابو صالح تكفى يا ابو صالح، هذه يا ابو عسوله يا نقاط. وخر وخر ابو علي رجلي يلا. خلاص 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 والله ما اخليك، والله والله ما اخليك. توب نظيف كويس بريلين. تعال محمد جابر، تعال. عطني نقاط يا نقاط ولا عطني مكالمة، انا اعلمكم ذا الحين. اسمعني يا ولد انت وياه. عطنا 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 مكالمة، عطنا مكالمة. وين معطيك؟ عطنا مكالمة. ابو جابر عطنا مكالمة. تفاهم رجال في راس رجال. اسمع اسمع وع. وقول لا اله الا الله واذكر الله. انا ما اخذت شيء منك. تبي ارد اعطاك؟ ارد اعطاك؟ ماني جاك. تبي ارد اعطاك؟ هاك يا رجال، تعال ترجع في عطاك ما يزون فيك. انا نصلح. ها تعال تعال. في شيء؟ اسمع، ما لي حق ابو حقد علي. ها محمد جاب عمري ما تصدق. والله خلقها الله اللي تنق. هات اجلس محمد جاب. ابغى يا اخي نقاط 400 نقطة ردها لي سالمه مسلمة. الله لا يوفقك. ابغاه. وخر دقيقة. هذا نقاطه معه، ايش يبغى هذا؟ نقاطه معه. انا بمكالمه. تبغى المكالمة؟ ايه. الو. ايه عطني دقيقة انت وياه. انا ما جاني شيء يا ربع. خلاص الله يستر عليك. خلاص بيض الله وجهك. بين الرجال هذا الرجال تصلحون معه ولا ابو جابر العزيز المسلم؟ ماني مسكين يا ابو علي. ما بنا مسكين، قصدي يعني كلهم يتحامون عليه. يعني يلا اسمعوني زين نفهم. تكفى تكفى لا احد يركض. خلاص بنتفاوض نفس المفاوضه اللي كانت هناك. صل على النبي. اللهم صل وسلم على كلامنا اقوله وحماه. اسلم ابو جابر. اسلم. ايوه والله انا ما جيتك وما تكلمت معك، تفاوضت معك تفاوض بيع ومشترى يا عيال، تفاوضت معك بيع ومشترى ب 1040 نقطة ووجبة مجانية. يا سلام. مقابل نص ساعة جوا. الله أكبر. صح ولا لا؟ الله. وقلت لكم الساعة هذه يمكن تنفع أخوك لأنه براني. والله أنت اسمعني، أنت لو تبي عيوني أعطيك إياها. تدري متى تحزن لما قالوا شو اسمه بكل حب. والله أني مستضيف.